ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا من جديد. نتمنى نلقاكم في أحسن الأحوال وتكونوا في صحة جيدة وتكونوا ناشطين وانتم كتشوفوا في هذا الفيديو. كما كتشوفوا في هذا الفيديو خواتاتي، راني شاده لكم على TD. بغيت نشوف في ال TD واش جابوا شي جديد ونشاركوا معكم ان شاء الله. يلا والبنات معايا. ديال الصبعه كاينين هادو 200 اورو وهادو 3 اورو 53. شوفوا دابا الثمن. هادو زوينين البنات حتى هما دايرين 8 اورو. وكاينين هادو، كاين الصغيرة دايرة 5.55، وكاين الكبيرة دايرة 8 اورو. هذه دايرة 3 اورو. هاد جديدة البنات، جابوا هاد البلاطوات كما كتشوفوا، بلاطوات فيهم المراية كما كتشوفوا. شوفوا الثمن، الثمن البنات دايرين، يعني ما تديروش على الثمن اللي فوق الثمن باش كيبيعوا لينا ب 12 اورو، 12 البنات. هادو جابوا الجديد، هادو ما كانوش، وهادو كانوا البنات، هادو دايرين 12 تما. كاينين هاد الزوينين تما صغيورين محطقين دايرين 5 اورو. وهادو حتى هما زوينين دايرين كما كتشوفوا 6 اورو. كاينين هادو كاين هادو 4 8 وضاح. المهم البنات دايرين 4.50، 4.50 هاد. كاين هادي البنات، هادي دايرة 14 اورو، 14. كاينين هاد البلاطوات البنات، هادو 6 اورو. وجابوا هادو حتى هما زوينين كما كتشوفوا بالرجيلات ديالهم، هادو دايرين 8 اورو. هادو زوينين حتى هما تحطوا فيهم شي ديكورات هكا كيجيو غزالين. كاينين هادو حتى هما، هادو كيجيو زوينين حتى هما، يدير فيهم حتى هما اللي بغيتو الديكورات. دايرين 5.55، فيهم الكحل وفيهم هاد الابيض. وكاينين هادو كيجيو بهاد الشكل هكا، بهاد الشكل هكا. الثمن ديالهم البنات نشوفو فين، ما عرفتش الثمن فين دايرينو. ها هو، يعني الثمن 6 اورو، 6 اورو الثمن. وجابوا هادو تما البنات، هما جاو فيهم ثلاثه. هذا اللي بغيت ديروا فطور تركي وتحطوا فيهم، دايرين يعني بثلاثه، ها هي واحد، جوج، ثلاثه، كما كتشوفوا دايرين 5.55. وهذه دايرة 5.55. كاينه البنات هاد الفراقه دايرة 9 الاورو، هاي كي كتجي. وجابوا هذه ثانية البنات، هذه دايرة 12 الاورو. شوف كي كتجي ثاني الحطه، شوفوا الشكل ديالها. جابوا البنات هاد ديال تقطعي فوق منها، فيها الصغيرة وفيها الكبيرة بالموس ديالها كما كتشوفوا، زويونه. دايرة الثمن ديالها 6 اورو. ديما كنقول لكم البنات ما تشدوش على هذه، يعني 6 اورو دايرة. كاينين هادو البنات هما كاينين في كما كتشوفوا ها نتوما في الالوان اللي كنت شاركت معكم قبل في واحد المشترياتي. ديري فيهم، كديروا فيهم، تحطوا فيهم بطاطا فريت ولا les cigares، البريوات. دايرين 2.30 كما كتشوفوا هما. كاينين هادو البنات حتى هما دايرين هادو اللي فيهم las letras وتكتبوا فيهم اللي بغيتو، فيهم هاد الحروف هما كما كتشوفوا فيهم الحروف وتكتبوا مثلا عيد مبارك سعيد، اللي عندها القناة تكتب السمية ديال القناة ديالها. المهم يعني هادو كيجيو دايرين 6 اورو، 6 اورو. كاينين هاد الكيسان تما، هادو كيجيو هكا ديري فيهم الديكور كيجيو زوينين، ولا ديري فيهم الشمعة. دايرين 8 اورو. كاينين هادو تما البنات زوينين، دايرين 53. وكاينه الكبيرة ديالو، ها هو الثمن ديالها. هادو كبار دايرين 6 اورو. كتشوفوا كاينين هادو بحال هكا اللي بغيتو تحطوهم نتوما الديكور ديروا فيهم الشمع ولا هذا، زويونين هادو تا هما اورو 75. يعني كاينين بزاف هادو. بعد ما جينا من TEDi وارتاحيت، يعني دابا راه العشية اللي casi noche. بغيت نشارك معكم حتى مشترياتي اللي شريت من TEDi. شريت هذه البنات اللي كنت سبق ليا وريتكم في الفيديو، هذه ديال الحروف، يعني فيها جميع الحروف هنايا. تكتبي بها اللي بغيتو كما قلت لكم. المهم كدير هنا، كدير 5.55 باش خديتها. وخديت هادو حتى هما يا 4، خديتهم ال sala manger عندي، خديتهم باورو الوحدة، خديت 4. خديت هادو البنات، هادو هما خديتهم جوج، خديتهم للكوزينه باش نحطهم في الكوزينة في ال potager، ندير فيهم شوكولاتي ولا تشوتشيت. المهم اللي كان عندي يعني كيجيو زويونين في المنظر ديالهم. 3.50. خديت هادو البنات، هادي ندير فيها الشميعه باورو وخمسين، اورو 50. وخديت هادو حتى همايا باش نحطهم على شكل المهم ديكور، نشوف كيف نحطهم. 5 اورو خديت منهم جوج. المهم نوريكم البنات كيفاش كيجيو. هما قلت انا نديرهم في هاد البلاطو هكا اللي كان سبق ليا وريتو لكم حتى هوايا. يعني هكا وندير الشميعه هنا ويتحط في المهم حدا التلفازه، ولا نشوف كيف غنحطو، ولا في عندي واحد سميتو في pasillo هكا كيجيو المنظر هكا زويونين. وخديت البنات هاد الشميعه حتى هي فيها ريحه زوينه، انا دابا عاطيه الريحة فيها. هذه خديتها ب 53. وخديت هذه حتى هي الثمن ديالها ما عقلتش عليه، تكون هكا شي اورو ما عقلتش عليه. هادو خديتهم حتى هما البنات، عندي واحد بحال جوج بيزان ديال الزجاج كيبينوا، قلت نديرهم نخويهم فيهم، كيجيو حتى هما زوينين، حطهم حتى هما. خديت هذه حتى هي ب 53. خديت هذه البنات، خديتها على الشكل هكا، خديتها ب اورو 50. انا غادا نديكوريها دابا، كنشوف يلا كان intenter نشوف كيفاش غندير لها. درت لها تويشيات هكا، ولكن غنعاود نشوف مزيان ونشوف فاش نحط فيهم حتى هما شي ديكورات. والمهم البنات بغيت نشارك معكم حتى هادو، واخا ما شريتهمش من TD، حتى هما بغيت نشاركهم معكم. وصيت عليهم صاحبتي، جاتهم ليا من السوق الاسبوعي ديال El Pozo. بالنسبة للبنات اللي كاينين في اسبانيا في مدريد، السوق الاسبوعي كاين في El Pozo. هذه باش نحسب التصوير، وفيها باش كتبان الصورة واضحه، فيها حتى البوله البنات كيجي حتى التليفون. خديتها ليا ب 15 الاورو كما كتشوفوا. يعني باقا ما هنا كيتبان التليفون البنات. المهم كنمونطيها. وهادو هما مشترياتي البنات، وهنا كيسالي الفيديو. نتمنى ينال اعجابكم، وإلا عجبكم الفيديو ما تنسونيش من like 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 البنات، j'aime j'aime كما العادة، والتعاليق ديالكم زوينه. ما تنساوش التعاليق ديالكم زوينة اللي ولفتها، وتبارطاجيو مع الاهل والاحباب. والى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.